السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم. اليوم جبت لكم معقودة. الناس اللي كيعانيو من المعقوده كتقول لك ما كتصدقليش، كترتلت لي في الزيت، ما كتجي زوينة، ما كتجيش مقرمله، كتجي شاربه الزيت. اليوم غنعطيكم واحد الطريقة اللي غادي تجي واعرة، خليكم معايا ما تمشيو فين. اول حاجة غادي نشدو البطاطا، غادي نسلقوها وغادي نزيدو عليها التوابل كما كتشوفوا هنايا، الكمون، الخرقوم، الابزار، التحميره، الثومه، الربيع، قزبور ومعدنوس، الثومه. كنشدو البطاطا سخونة، كنشدوهم كنخليوها كتبرد وهي سخونة، كنمعسوها بحال هكا، يعني كنطحنوها بهاد الطريقة هذه. اللي ما عندوش هاد الاله هذه يدير غير الفرشيطه، ومع ملي كتكون سخونة دغيا كتعجن كما كتشوفوا هنايا. دابا غادي نزيدو التوابل كاملة اللي وريتكم في الاول، التوابل ربيع، قزبور، معدنوس، كمون، تحميره، الخرقوم، المهم التوابل كاملة، وغادي نعجنوها مزيان. غادي نعجنوها باش تشرب لينا التوابل ديالنا، باش كتجي زوينة وكتجي شاربه وكتجي حارة. الناس اللي كيبغيو الحرور. كما كتشوفوا هنايا حنا عجناها صافي. دابا غادي نديروها على شكل خبيزات. هاد الخبيزات غادي نكور وغادي نقرص واحد شوية، من بعد عاد غادي نوريكم شنو غادي نديروها، السر اللي كيخليها ما تجيش محلولة وكتجي مقرمله وزوينه. كما كتشوفوا هنايا احنا صايبنا خبيزات صافي، كورناهم وقرصناهم. دابا غادي نديروهم، شنو فاش غنديروهم؟ غنديروهم في ال force والبيض ولا chapelure. ما عندكمش la chapelure ديروا غير ال force والبيض. شنو الطريقة اللي غادي ديروا الا ما عندكمش la chapelure؟ تبعوني مزيان. غادي ديروا خبيزه، غادي ديروها في ال force وغادي ديروها في البيض، وغادي تهزوها. الطريقة اللي غادي ديروها في la chapelure غادي نعاودو نديروها في ال force. سمعوني مزيان، باش كتجي مقرمله وكتجي زوينة وما كتشربناش الزيت، كتجي ناشفة وكتجي زوينة. سمعتوني؟ كما كتشوفوا هنايا نديرو في الدقيق وغادي نديروها في البيض، وباش غنهزوها غنديروها في la chapelure. كنهضر مع الناس اللي ما عندهمش la chapelure، كنهزوها كنعاودو نديروها في ال force. الطريقة دابا حنا اللي درناها في la chapelure وصافي. ومن بعد كما كتشوفوا هنا غادي نقليوها، وخليكم معايا باش تشوفوا ملي غادي تقلى كي غادي تجي واعرة. البنات تشربوها، الناس اللي كيبغيوها كيشربوها مع الحريره، مع الصوبه، مع مهم اللي كيبغي معقودة. هذه هي الطريقة الصحيحة. احنا قليناها، هانتوما غادي تشوفوا من الداخل، شوفوا كي كتجي مقرمشه وناشفه وما هزاش الزيت. انا غنقسمها لكم وغادي تشوفوا راه باقا سخونة. هانتوما شفتوا سي كي كتجي ناشفة ناشفة، كتجي ناشفة وبنينه وبالصحه والراحة. ونجربوها وردوا عليا الخبر، وانتظروا مازال غنعطيكم ان شاء الله الجديد. بريوات بالورق ديال الطاكوس. كما كتشوفوا هنايا كنديروا الخضر. المهم نتوما كيبقى لكم اختيار، انا درت الخضر والدجاج وهذا، نتوما ديروا اللي عجبكم. الكفتة ديروا الطون، ديروا باش ما بغيتو تعمروا هاد البريوات هاد. من بعد كنشدوا داك الورقة ديال الطاكوس كنقسموها على جوج. انا نوريكم غير الطريقة نتوما عمروا باش بغيتو. كنديروا داك الحشوه، كنديروا الفرماج، كنطويوه على شكل بريوات كما كتشوفوا هكا. كيجيو هائلين البنات، راه كيجيو واعرين، بغيتكم تجربوهم. كنديروهم في طاكوس، في داك البانيني، وكنبريسيوهم كيجيو مقرملين. خاصكم تشوفوا، واخا نقول لكم خاصكم تشوفوا التقرميله وواحد المذاق اللي تيجي هائل هائل بزاف. نبدلوا شوية داك الورقة ونبدلوا شوية داك باش تصايبي الورقة، ولا ما عندهاش الورقة، ولا ما كتعرفش تصايبي الورقة وما عندوش البحر. المهم عطيتكم معلومة جديدة وبالصحه.